السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شايفين الكمية اللي عملتها في البيت؟ بجد موفرة جدا. هقولك كل اسرارها، هقولك ازاي تسويها وتطلع معاكي ممتازة حتى لو كنتي لسه في الاول خالص مبتدئة يعني. هقولك كمان اسرارها وازاي تطلعيها رفيعة وتطلعيها كمان طرية. كل حاجة هتعرفيها في الفيديو ده بإذن الله. ما تنسوش تحطوا لي اللايك وتشتركوا في القناة لو كنتم لسه ما اشتركتوش. معايا كوباية من المية الدافية اللي زي دمعة العين كده، نزلت عليهم بمعلقتين هرميتين من السكر او 4 معالق من المعالق الصغيرة. نزلت بكيسين من الفورية، الخميرة الفورية، كيسين عشان انا هعمل 1.5 كيلو من الدقيق. قلبتها وسبتها بقى كده على جنب تتفاعل عشان تسهل عملية التخمير. العملة دي ممكن تحطي عادي الخميرة مع الدقيق، بس انت كده بتسرعي عملية التخمير بنسبة النص بالنص تقريبا. تمام. معايا الدقيق الكوثر ممتاز جدا للمخبوزات، وفي العرق بتاعه حلو قوي، وهوريهولكم بعد ما نعجنه. العرق بتاعه قد ايه بيمط كده، ويعني 10 على 10 بجد يعني. معايا معلقة من الدقيق، معلقة من الملح تكون كبيرة يعني، معلقة صغيرة من الملح بس قصدي تكون مليانة. وحطيت معلقتين تاني كده من السكر، يبقى المجموع كله 4 معالق. تمام. قلبتهم بقى كده على بعض. وكانت الخميرة بتاعتي شغالة يعني على جنب كده مع نفسها، وشايفاها عمالة تتفاعل. نزلت بنص كوباية من الزيت. تمام. وبعد كده ابتديت ادخل الزيت في كل حاجة كده في الدقيق يعني. حاولت ان هو يدخل جامد جدا يعني في الدقيق على قد ما اقدر. معايا بقى كمان علبة من الزبادي هدخلها حالا دلوقتي، لان الزبادي بجد ممتاز جدا في اي مخبوزات يعني، بجد بيرقل المخبوزات في حتة تانية. يعني بيفرق قوي قوي في الموضوع. تمام. لو عندك كمان لبن بودر حطي، بس انا ما كانش عندي كيس واحد بس من اللبن البودر، ما كانش عندي الصراحة، فاكتفيت باللي انا عملته. برضو هيديكي طريق يعني، برضو مش هيأثر قوي في الموضوع يعني، بس لو حطيتيه اكيد هيديكي نتيجة افضل. تمام. زي ما انتم شايفين الخميرة بتاعتي بقت حلوة قوي كده وتفاعلت، فدخلتها بقى كده في العجين. ونزلت عليها بكوباية كمان من المية، بس ما جاتش في التصوير يعني، نزلت تاني بكوباية من المية. فضلت بقى اعجن كده والم العجين بايديا لحد ما اتلم تماما تماما. وبعدين كملت على طول على الرخامه. انا عايزه يعني امتى اعرف ان العجينه بتاعتي حلوه كده ومظبوطه وقوامها مظبوط، خاصه ان انا ما قلتلكمش الميه قد ايه. اول ما تحسي انها بقت طريه معاكي يعني، انا هي كانت طريه، واول ما نزلتها على الرخامه بتاعتي وكان في دقيق وكده، فهي شربت الدقيق فحسيت انها نشفت، زودت لها شويه ميه كده يعني، وسعت كده بين العجين وحطيت شويه ميه وابتديت اعجن تاني فطريت معايا تاني. انا عايزاها طريه جدا، اعجنيها لا يقل عن ربع ساعه. شايفين العرق بتاعها حلو ازاي؟ وهي كده لسه ما خمرتش ولا حاجه، بس عشان اتعجنت صح وبقت كمان طرق يعني ملساء زي ما انتم شايفين يعني، هي كده ملساء وبتعمل الشده دي كده، اعرفي انها كده تمام مظبوطه جدا جدا معاكي. حطيتها بقى طبق تاني في الطبق اللي انا اخمر فيه، وبعد كده غطيتها بكيس يكون كبير كده، ولفتها بقى في حاجه كده تكون في مكان دافي يعني، ودفتها حلو قوي عشان تخمر معايا. على فكره ما خدتش وقت خالص، مع ان احنا في الشتاء، وما خدتش وقت خالص في التخمير. عشان ايه؟ الخطوه اللي احنا عملناها قبل كده. عندي بقى الصاج ده يا جماعه، لو انت بتستخدميه خلي بالك ان بصي هي كانت خمرانه اكتر من كده، عشان كده صورتها لكم، بس للاسف الحامل بتاع التليفون بتاعي اتكسر في الوقت ده، فاللي كنت عايزه اوريه لكم راحت يعني. شايفين ما شاء الله قد ايه هي حلوه قوي وطريه جدا. كل ما تبقى طريه معاكي وانت بتعجنيها، كل ما تبقى طريه وهي بتتخمر، وكل ما تبقى طريه لما تسويها وتبقى معاكي مش ناشفه. وهوريها لكم برده بعد ما عملتها بقت حلوه قوي كده ازاي. تمام. حطيت بقى الصاج ده، لازم يكون الصاج ما فيهوش ميه يعني، لو يفضل ان انت تكوني حطاه على النار ومنشفاه كويس جدا ومتاكده ان هو ما فيهوش ميه خالص، عشان العجينه بتاعتك ما تلزقش فيه. ودهنته بالزيت. كل الصواني اعملي معاها كده، حطيها لو انت هتغسليهم او هتشطفيهم، حطيهم على النار لحد ما يخلصوا كل الميه اللي فيهم، ميبقاش فيهم ميه. وبعد كده ادعكيهم، يعني مش ادعكيهم، حطي فيهم زيت كده زي ما انا عملت. تمام. الصلصه اللي انا عملتها دي ممكن تدهني كاتشب عادي جدا لو انت مستعجله، او لو زي حالاتي انا بفضل ان انا اعمل الصلصه
بصلة اول ما تبقى لونها كده يعني شفاف، انزل عليها بتومة، وبعد كده بقلبهم وانزل عليهم بشوية من الصلصة الجاهزة، او طماطم مضروبة في الخلاط عادي، لحد ما تنشف معاكي جدا وميبقاش فيها مية. التوابل ملح فلفل اسود كمون. اول لما تكون نشفت معاكي تماما تماما زي بتاعة المحشي واكتر كمان، هتطفي عليها، عشان انا مش عايزاها فيها ميه عشان ما تبوظليش العجينه. لما تيجي تدهني العجينه ادهنيها يعني مش بسخاء قوي، عشان لما تستوي ما تبوظلكيش العجينه وتبوشها من فوق. الجبن بقى زي ما انت عايزه، انا عملتها جبن. لو انا كده يعني انت زي حالاتي كده، لما بتيجي تعملي لحمه مفرومه بتاخدي شويه كده في كيس، يعني معلقتين ثلاثه كده على جنب، وتحطيهم في الفريزر بتاعك، هينفعوكي هنا قوي. ممكن في الوقت ده تروحي مطلعاها وحاطه عليها جبنه جبنه برضو جبنه، قصدي تكوني حاطه عليها لحمه مفرومه كده، فتبقى حلوه قوي. خليكي شطوره كده وامسكي اي، يعني مثلا جبتي مثلا زي ما قلت لك مثلا اسمها ايه، لحمه وعصقتيها، لحمه مفرومه وعصقتيها، خدي منها شويه وحطيها في الفريزر، تنفعك جدا في الوقت ده، وهتحطيها كده على وش البيتزا من غير ما تكلفك حاجه، وبقى عندك حاجه حلوه قوي قوي. بجد الطريقه دي حلوه وموفره جدا جدا جدا. ما شاء الله عملت الصاج ده وعملت اربع صواني كبار، فلك ان تتخيلي لو كنا اشتريناهم من بره كانت عامله ازاي. التسويه بتاعتي في الرف اللي في النص تكوني مولعه البوتاجاز طبعا قبلها، يعني البوتاجاز بتاعك الفرن بتاعك سخن، وبعد كده تسيبيه البيتزا شويه تخمر تاني في الصواني، وبعد كده بس ما تسيبيهاش كتير، يعني ربع ساعه كده بس، وبعد كده تدخليها في الفرن على نار 180، وتكوني مسخنه الفرن وحاطه الرف بتاعه في الوسط. تمام، بس كده هتسيبيها، هي مش هتكمل اصلا ربع، يعني مش هتكمل ربع ساعه 10 دقايق، هتعرفي منها استوت. هتقلبيها كده من تحت هتلاقيها ابتدت تحمر كده، خلاص هي استوت وبقت زي الفل. حلوه جميله موفره، وفي نفس الوقت انا هوريكي قد ايه هي طريه، وكمان من تحت مستويه جدا. ولو انت بتحبيها ناشفه عن كده شويه يعني خليها تحمر اكتر من كده. شايفين طريه ازاي ورفيعه ازاي؟ الرفع بتاع العجينه يبقى 1 سنتي فقط، ما تكتريش عن كده، لازم تبقى 1 سنتي، اني لو علتيها هتبقى عاليه جدا وملهاش علاقه بالبيتزا نهائي، كانك بتاكلي فينو وعليه طبقه من فوق، فاهماني؟ فانا عايزاها تبقى رفيعه، وتبقى مش رفيعه عشان ما تبقاش زي الفينو، فاهماني؟ بس كده بجد حلوه وطعمها حلو وممتازه وطريه ومن ورا مستويه وكل حاجه، واهم حاجه انها وفرت لنا. تخيلوا لو كنا هنشتريها من بره، ما شاء الله الكميه الكبيره دي اللي تنفع عيله، كنا هندفع قد ايه؟ شايفين حجمها قد ايه يا جماعه؟ رفيعه من ورا مستويه جدا وفي نفس الوقت طريه. خليكي ماشيه على كل الخطوات اللي قلت لك عليها، وبس كده، وبالف هنا والسلام عليكم.